ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ كالعادة معاكم حسام في فيديو جديد وهاتف جديد. الهاتف بتاع النهاردة هو بوكو اف 4 النسخة ال5G. زي ما انتم شايفين 256 جيجا المساحة مع 8 جيجا رام او سرعة. انتوا طبعا عارفين ان شركة بوكو اعلنت عن الجيل الجديد من هواتفها في الايام اللي فاتت، ومن ضمن الهواتف دي في تليفون تم الاعلان عنه اسمه بوكو اف 4. في ناس كتير جدا من محبين الشركة منتظرة الهاتف ده تحديدا، خاصة بعد نجاح الجيل اللي فات. فيلا بينا تعالوا نتعرف على مواصفات الهاتف بالتفصيل وجميع المميزات الموجودة فيه، بالإضافة للعيوب ونقاط القوة والضعف، علشان تقدر تقرر وتقيم الهاتف وتشوف إذا كان مناسب ليك ولا لا. زي ما احنا متعودين هنفتح الكرتونة الأول ونشوف كل محتوياتها وإيه اللي موجود جوه، وبعدين هنتكلم عن كل شيء في التليفون بالتفصيل. بسم الله الرحمن الرحيم، خلونا نفتح الكرتونة. ودلوقتي خلينا نشوف ايه اللي موجود داخل الكرتونة ده. هنفتح دلوقتي ونشوف ايه جواها، بس خلينا نشوف الموبايل بوكو اف 4. هو ده شكل الهاتف، هنتكلم عنه بالتفصيل دلوقتي. بس تعالوا نشوف باقي الاغراض الموجودة جوه. واير الشحن USB-C علشان يدعم الشحن السريع، وادابتر الشحن اللي قوته 67 واط تيربو تشارجنج، يعني شحنه سريع جدا، هنتكلم عنه بالتفصيل. اما هنا بقى تعالوا نشوف ايه اللي موجود. الدبوس المعدني اللي بفتح بيه الشرائح، كتيب التعليمات، الكفالة بتاعت الهاتف، دي وصلة السماعة هقول لكم عليها دلوقتي، وده كفر شفاف بيطلع مع الهاتف. هي دي يا جماعة كامل المحتويات بتاعت علبة البوكو اف 4 النسخة ال5G. طيب الناس اللي بتسأل دي ايه؟ دي الوصلة التايب سي بتاعت السماعة. يعني ايه الوصلة التايب سي بتاعت السماعة؟ طبعا الهاتف زي ما انتم شايفين مفيش فيه منفذ للسماعة AUX، مفهوش منفذ سماعة سلك. طيب في الحالة ده نعمل ايه؟ قدامنا اختيارين، يا اما نركب له سماعة بلوتوث، يا اما نركب له سماعة تركب هنا تايب سي مكان منفذ الشحن. سماعات التايب سي بتكون غالية، فعلشان كده انت ممكن تشتري سماعة سلك AUX عادية وتركبها هنا كده، وتحط دي في الموبايل بالشكل ده كده زي ما انتم شايفين، وتركب هنا السماعة السلك AUX، اي سماعة ممكن تشتريها. ودلوقتي بعد ما فتحنا الهاتف وشوفنا ايه اللي موجود داخل الكرتونه، تعالوا نتكلم بقى على التصميم وخامات التصنيع. البوكو اف 4 الجيل الخامس تصميمه جديد مقارنه بالجيل السابق اللي هو الاف 3. الظهر زي ما انتم شايفين الظهر بتاعه مصنوع من الزجاج، بيبرز منه اطارات الكاميرا هنا في الجنب. الاطار الجانبي مستقيم جدا، هو ده الاطار الجانبي بتاع الهاتف، مستقيم جدا زي ما انتم شايفين. بيحتوي على ايه؟ بيحتوي على زر الباور هنا كده، ازرار التحكم في الصوت، بيحتوي على منفذ الشحن USB تايب سي، السماعات الخارجيه نوعها ستيريو، والدرج بتاع الشرائح. اما الواجهه الاماميه بتاعه الهاتف فيها ثقب علشان الكاميرا فوق زي ما انتم شايفين، بس ثقب صغير جدا لكاميرا السيلفي، وكل حواف الشاشه تعتبر ممتازه ما عدا الحافه السفليه هي اللي كبيره شويه. ايه الالوان بتاعته؟ بيجي باللون الاسود اللي انتم شايفينه معايا، الاسود اللامع ده، وبيجي باللون تاني رمادي فضي، وبيجي باللون التالت اللي هو الاخضر. وزن الهاتف 195 جرام وسمكه 7.7 ملي متر. بوكو اف 4 5G طبعا بيدعم شبكات الاتصال الجيل الخامس والرابع والثالث والثاني. تقدر تركب شريحة اتصال نانو سيم او شريحتين في نفس الوقت. طبعا الهاتف مقاوم لقطرات الماء والغبار بمعيار الاي بي 53، لكنه غير مقاوم للغمر بالماء. ما اقدرش احط التليفون جوه الميه، لا، هو لو جه عليه ميه مطر او ميه عذبه مش هيحصل فيه اي حاجه، بس ما تصورش بيه داخل الميه. تعالوا بقى دلوقتي اعرفكم على واحده من اجمل الحاجات اللي موجوده في البوكو اف 4، وهي الشاشه بتاعته. ليه الشاشه بتاعته تقييمها 10 من 10؟ خلينا نبتدي على ما الجهاز يفتح بحجم الشاشه. حجم الشاشه زي ما انت شايف كبير جدا، 6.67 انش، نوعها اموليد علشان كده الالوان صافيه. اما دقه الشاشه 1080 في 2400 بكسل بكثافه بكسلات 395 PPI بكسل في البوصه الواحده.
ابعاد العرض بتاعه البوكو اف 4 9 ل 20. ليه؟ علشان تعطيك رؤيه اوضح لما تيجي تتفرج على فيديوهات او لما تيجي تستخدمه في الالعاب. الشاشه دي بتستحوذ بالظبط على 86% من الواجهه الاماميه للموبايل. اما بقى اقصى سطوع للشاشه زي ما انتم شايفين، اقصى سطوع ليه هو 1300 شمعة، وده رقم عالي جدا عشان يقدر يخليك تستعمل التليفون بالنهار وتحت أشعة الشمس بمنتهى السهولة. معدل تحديث الشاشة هو الأعلى لأنه 120 هرتز. مع المعالج اللي أنا أقولك عليه هتعرف إنك تقدر تلعب بابجي أو أي لعبة على 90 فريم مستريح بدون ما التليفون يحصل له أي حاجة. بس في حاجة جميلة جدا لسه جوه الشاشة ما قلناش عليها، وهو إن الشاشة دي عليها طبقة حماية من الجوريلا جلاس 5 علشان تحمي التليفون من الصدمات. فلو انت حاطط الهاتف في جيبك وفيه اي عملات معدنية او اي مفاتيح، التليفون لا هيتخدش ولا هيتكسر ولا يحصل فيه اي حاجه. ننتقل بقى للمعالج. المعالج بتاعه ايه، او السرعه بتاعه الهاتف اللي تخليني اقدر ادخل واخرج وافتح برامج كتير في نفس الوقت زي ما انتم شايفين. المعالج بتاعه من كوالكوم، وهو كوالكوم سناب دراجون 870 معماريه 7 نانو اوكتا كور مع الشاشه اللي انا قلت عليها. فانت دلوقتي تقدر تلعب بابجي على 90 فريم مستريح بدون ما التليفون يحصل له اي حاجه. اما معالج الرسوميات الجي بي يو او المسؤول عن الجرافيكس في التليفون فهو ادرينو 650. البوكو اف 4 زي ما شفنا والهاتف بيفتح بيعمل بواجهه تشغيل MIUI 13 مبنيه طبعا على نظام تشغيل اندرويد 12 الاحدث حاليا. واجهه المستخدم دي بتضم مجموعة من الخصائص والمزايا المدمجة اللي بتعطيك تجربة أفضل، زي مثلا إيه؟ زي دعم الوضع الليلي طبعا علشان تقدر توفر في البطارية وعلشان راحة العين. برضو دعم وضع القراءة علشان اللي بيستخدم الهاتف كتير وبيبص للشاشة وقت كتير برضو تكون عيونه مستريحة. اما رمز الامان والحمايه، عايز تقفل او تفتح الشاشه عندك بصمه الاصبع اللي هي هنا مدمجه في زر الباور. زر الباور ده اقدر افتح واقفل بيه التليفون، بالاضافه طبعا للفيس اي دي اللي هي دي من خلال الكاميرا الاماميه اقدر افتح واقفل التليفون عن طريق بصمه الوجه بتاعتي، او من خلال بقى الطرق التقليديه العاديه زي الباسورد والحاجات التقليديه القديمه. دلوقتي خلينا نتكلم عن نقطه مهمه جدا، وهي مساحة التخزين بتاعة الهاتف. طبعا كل دولة ليها نسخة مختلفة على حسب الدولة اللي انت فيها. يعني مثلا النسخة اللي معايا دي زي ما انتم شايفين 256 جيجا مع 8 جيجا رام. في نسخ تانية هتلاقيها 128 جيجا مع 8 جيجا رام، وفي نسخة تالتة هتلاقيها 256 جيجا مع 12 رام. لكن في معلومة مهمة جدا لازم تكون عارفها، هو ان البوكو اف 4 ما تقدرش للاسف تزيد له ميموري كارد. سواء اشتريت ال 128 او ال 256 لازم تكون عارف انك ما تقدرش تزيد الميموري. الهاتف مزود بمجموعه من المستشعرات زي مستشعر ايه، التقارب. طب حد مش عارف مستشعر التقارب ده بيعمل ايه؟ التقارب اللي هو اغلاق الشاشه اثناء المكالمه. برضو عندك مستشعر الضوء اللي هو علشان يظبط سطوع الشاشة تلقائيا، وعندك البوصلة والجيروسكوب والتسارع. جميل جدا في البوكو اف 4 ان السماعات الخارجية دي نوعها ستيريو يعني صوتها عالي جدا، فتديك زي ما انت عارف تجربة جيدة جدا للصوت. طيب بعد ما اتكلمنا على الحاجات الرئيسية دي في التليفون، تعال نتكلم برضو على حاجة مهمة جدا، وهي الكاميرا الخلفية بتاعة الهاتف. زي ما انتم شايفين العدسات 1 2 3 مع الليد فلاش، 3 عدسات مع الليد فلاش هنتكلم عنهم بالتفصيل دلوقتي. العدسه اللي فوق دي او العدسه الرئيسيه دقتها كام؟ 64 ميجا بكسل زي ما هو مكتوب هنا كده. طبعا مزوده بمثبت بصر لانه كاتب لك OIS وبتدعم التركيز التلقائي. العدسه الثانيه دقتها 8 ميجا بكسل للتصوير بزاويه واسعه لحد كام درجه؟ لحد 119 درجه، وده رقم كبير جدا. اما العدسه الاخيره الثالثه دقتها 2 ميجا بكسل، ودي بتاعت التصوير الماكرو، تصوير الاشياء الصغيره جدا بوضوح عالي. لو انا هصور فيديو بالكاميرا الخلفيه دي معاك تقنيه ال 2160 بكسل اللي هي 4K، ومعاك 1080 بكسل اللي هي فول HD. طيب نسيبنا من الكاميرا الخلفيه وننتقل مؤقتا للكاميرا الاماميه. لسه ما كملناش كلامنا في الكاميرا الخلفيه، بس خلينا نتكلم على عدسه السيلفي اللي موجوده دي. دقتها 20 ميجا بكسل
قلنا ان الكاميرا اللي في الظهر تقدر تصور بها فيديوهات 4K، اما الكاميرا الاماميه معاك 1080 بكسل فيديو اللي هو فول اتش دي. بس الجميل انك تقدر تصور فيديو سلو موشن. كاميرا فيها بعض التطبيقات الجميله زي ايه؟ زي مثلا البورتريه طبعا، وعندك ايه تاني؟ عندك حركه بطيئه، سلو موشن، بانوراما، الوضع الليلي، عندك مستندات، عندك فيديو مزدوج، واستنساخ، وفلوجات، والفيديو القصير. كل دي حاجات موجودة في خصائص الكاميرا الخلفية. طبعا البطارية غير قابلة للإزالة، حجمها 4500 ملي أمبير، بتدعم الشحن السريع زي ما شفنا. الأدابتر اللي كان موجود جوه الكرتونة قوته 67 واط، تيربو تشارجنج سريع جدا. البوكو اف 4 بيدعم خاصية ال NFC، بيدعم خاصية الاي ار بلاستر. الاي ار بلاستر اللي بتخليني اتحكم في جميع الاجهزه الكهربائيه اللي موجوده في البيت من خلال الموبايل، وهبقى اعمل عنها فيديو تفصيل. كده اتكلمنا على جميع مميزات البوكو اف 4. يا ترى ايه هي العيوب اللي موجوده فيه؟ اول عيب موجود فيه ان ما اقدرش ازيد ميموري كارد. تاني حاجه ان مفيش زي ما قلت اي منفذ للسماعه السلك الاي او اكس. تالت حاجه ان الاطار بتاع الكاميرا الخارجيه بارز شويه، وده ممكن يخلي التليفون يتكسر. العيب الرابع والاخير وهو ان الظهر بتاع الهاتف ده احنا اتفقنا ان هو زجاج، ولكن زجاج ما عليهوش اي طبقه حمايه زي الشاشه اللي كان عليها طبقه حمايه من الجوريلا جلاس 5. كده نكون خلصنا المميزات والعيوب الموجوده في البوكو اف 4. طيب سعره كام؟ النسخه اللي معايا دي 256 جيجا مع 8 جيجا رام، سعرها $350 او حوالي 15000 جنيه مصري، او تقريبا 1750 ريال سعودي. دي كانت مراجعة البوكو اف 4. ان شاء الله هنطلع لايف نحكي فيه بالتفصيل عن الهاتف. للي حابب يسأل أسئلة أثناء اللايف، اللي عنده أي سؤال يكتبه في الكومنتات. أشوفكم في فيديو جديد، ما تنساش تشترك في القناة وتضغط لايك، وسلام.